أنواع الرجالة في البيت. عايزة تعرفي أنواع الرجالة الحقيقية إيه؟ الحل في اختبار بسيط هقولك عليه. حاولي تحط الرجالة في اختبارات صعبة ومش مألوفة، وده طبعا لأن الرجالة بتبان في الأزمات معروفة. وعشان نكون واقعيين ما تقوليش نمنع عنهم النوم، ولا تسأليهم عن فن العوم، ولا تطلبي منهم في غير رمضان الصوم، ولا تحاولي تختبريهم في مفردات مرتبهم لأن ده سر من أسرار الكون، ولا تيجي ناحية فيسبوكهم ولا المسجات اللي على الفون. ودلوقتي نيجي للتحدي الحقيقي اللي بيفرق الرجالة عن بعضهم، وهو تحدي اليوم الواحد واستحملي شقاوتهم وردهم. إيه نعم، يوم واحد. يوم واحد هيتحمل فيه مسؤولية البيت بعد الجواز، وهنقول بيت صغير يعني أوضة وصالة وعيلين صغيرين لزاز. من هنا هيظهر لك فورا أنواع الرجالة العزاز. أول نوع هتلاقيه هو الراجل الصعيد اللي تصرفه في البيت بيكون رهيب، وبيحل شغل البيت بمنطق عجيب، تحس كده إنه فقيق قوي في حاله. يعني بيحل أتفه الأشغال بأصعب الطرق اللي تيجي على باله. مثلا لما عيل من العيال ياكل سيريلاك ويوقع على البافيتا، تلاقيه بيقلعه ويحميه ويلبسه مكانها يجي 5 6، والأدهى من كده والزيادة في الفقاقة يغسلها ويقوم ناشرها في أي حتة، مع إن الدنيا سهلة بس هو ما بيشوفهاش كده من أول وهلة. ولو فكر بقى يعمل أكل تلاقيه عامل محشي ويشيط منه، ويقوم الشيء ده يجنه، تلاقيه جايب طفاية الحريق وعامل حظر تجول في الطريق، ويروح رادم المطبخ وطافي السخان، وكل ده عشان حلة المحشي شاطت منه وطلعت شوية دخان. عشان كده أطلقوا عليه الراجل الصعيد، وده بقى حتما ولابد يراجع الطريق. كمان في الراجل الأخطبوطي العنكبوتي البوتاجاز، ده اسمه وصفه، ودايما كهربته 3 فاز، وده لأنه محروق قوي من الست اللي بتشتغل كل حاجة في نفس الوقت وتنهيها، فبيقرر إنه يبقى زيه زيها وكمان يعديها، ويبدأ يعمل اللي هي بتعمله من غير ما يفكر. تلاقيه بينظف في السجاد ويغسل في الغسالة وحاطط على النار صنفين حادق ومسكر، فبيتحول ساعتها الأخطبوط أو عنكبوت، وتلاقي 100 إيد ورجل عنده شغالة، ويجري من هنا لهنا وحالته حالة. وإلى جانب العصير اللي في الخلاط تلاقيه ما شاء الله شعلة حيوية ونشاط، وهي ساعة واحدة وتلاقيه مرمي على ظهره فوق البلاط، مولع في الستاير، الحليب اللي على البوتاجاز فاير، حارق حلة الأكل داير داير، ولاسع العيال وحارق العفش، ومطفش الجيران والسكان لأنه واخد العملية قفش، ولع في الدنيا بالبوتاجاز اللي جواه، واللي شاف قال اللي ما شافش. طب على بيته وعياله ده ما خافش؟ مش قادر يكون هادي وبارد كده زي الحلاق، ولا قادر يعرف حجمه وإن دي أرزاق مقسمها الخلاق. مش لازم تبص للي ربنا مديه لغيرك يا أخي وتهد. كمان قريب منه الراجل المنكوش اللي ما بيهموش حد، اللي دايما شعره منكوش وعامل وحمة على الخد، بيبقى فخور قوي ان شعره منكوش وكلامه فنكوش، ومش شاعر ان في شيء وحش لا سمح الله، ولا حاسس انه محتاج تظبيط. منكوش في نفسه وعكروت كده. ده بقى لا يمكن في البيت يسمع الندى، ولا لو اتحط في اختبار هتاخدي منه حق ولا باطل طول الوقت. هتلاقيه ناكش شعره وعمال يماطل، لا بتاع مطبخ ولا بيت ولا مسؤوليه، صريح. وتكلميه يقول لك شيليني من العالم دي. متصالح مع نفسه ومش بتاع مصايب. يعتبر هو وراجل الاستحالة قرايب، لا ليهم في الجمارك ولا عليهم ضرايب. وراجل الاستحالة ده اسمه بينم عن شخصيته، مش محتاجه. وده بقى الاستحالة يعمل لك حاجة، ولا تطلبي منه حبة مية من التلاجة. تكلميه تلاقيه آخر سذاجة ولزاجة، وما بيقدرش يشيل مسؤولية مهما كانت بسيطة وسهلة، وكل حاجة عنده يقول لك خليها لبكرة دي بسيطة ومش مستاهلة. ولو الظروف أجبرته وأصبح مضطر لعمل شيء في البيت، استحالة يكمل اليوم من غير مثلا ما يحرق الزيت. لازم تحصل مصيبة كبيرة توصل للبوليس والمطافي والإسعاف، وكل الجيران من قعدته في البيت بتخاف. كمان عندك الراجل الأحمر المتحول، ده الراجل الكيوت الظريف اللي تلاقيه في البيت بيتجول، أول ما تشيليه أي مسؤولية في البيت يتحول، ويحسسك إنك منه بتشحتي، ويقول لك ليه ما قلتليش من الأول؟ ده على أساس إنه مشطب بنزين ومنتظر يفوق. وده بقى في ثانية بتلاقيه احمر واتنفخ زي الكرة الكفر، وهدومه تبدأ تتقطع ويفكر في الانتقام أو السفر. وغالبا ما بيفكر في الانتقام بطرق مخيفة، أولها إنك بتلاقي في المطبخ أصوات انفجارات بتبدأ خفيفة، وأصوات اعتراض مش لطيفة، وتهديدات بخطف أبوك وأمك مش ظريفة، أو حرق البيت وردات فعل بطريقة عنيفة. جو سسبنس كده ملوش معنى وفيه بحتار، أحمر أحمر بجد مش هزار. كمان عندك راجل الدقايق، ونركز لأن كل اللي هقوله حقائق. ده بقى اللي آخره بيقعد في البيت دقايق معدودة، جاي إقامة محددة ومش ممدودة، وتقريبا تحركاته في البيت محدودة. آخره يقعد في البيت وينقص بعد كام دقيقة، وده قعدته في الحقيقة بتبقى رقيقة، لأن وقته بيبقى محدود معاكم. يعني يا دوب تشوفوه في فطاركم وغداكم وعشاكم، ولو اتنططتوا انكم تلاقوه بعد كده ابقوا قابلوني. ولو اتقابلتوا في الشارع صدفة يقول لكم فارقوني، وعلى معادي في البيت هتلاقوني. أحبيبي يا ستموني، أحبك مهما الناس لموني.
الانتيم بتاعه بقى راجل الاوردر الواحد، وده راجل ظريف لطيف حنون مش جاحد. تطلبي منه اي طلب تلاقيه بيوافق عليه، ولا يسالك ابدا بتطلبيه ليه. بس خلي بالك هو اوردر واحد وخيالك ما يبقاش حاله، لان بعدها لقيتيه ولا شفتيه يا عالم. يعني مثلا تتصلي بيه عشان تنزلوا السوق تجيبوا طلبات البيت سوا، تلاقيه ياخدك فعلا للسوق وبعدها يختفي منك هوا. هو كده يعني، اكتر من كده مفيش. تبص عليه جنبك ما تلاقيش، لا يشيل معاكي شيله ولا يشارك معاكي في الليله ولا يرجعك حتى لبيت العيله. يعني لازم تركزي معاه قوي لا يجن، وتختاري اوردرك بعنايه عشان فرصتك ما تروحش منه، لانه راجل الاوردر الواحد مهما كان سنه هو اوردر واحد فقط لا غير. والنوع ده ما تنتظريش منه لايك وشير، هي حاجه واحده، يا لايك يا شير وتصبحي على خير. كمان فيه الراجل الغارق في الفكر، وده كل همه انه يبقى خالد الذكر، وكأن اصلاح الكون صار عليه حكر. تلاقيه طول النهار غرقان في مشاكل فلان وعلان، وفي نفس ذات الوقت بيته بالمشاكل مليان. تقولي له مثلا قوم نودي الواد للدكتور، يقول لك اسكتي انا عندي الهم بحور. يا راجل قوم بيشيلوا عداد النور، يقول لك حقهم انا مش هشهد شهاده زور. تكلميه على تصليح اي حاجه في البيت يقول لك سيبيني الوقت عشان تعبان. زودي معاه في الكلام يقول لك اعمل لك ايه ما انا انسان. كل ده وهو غرقان في فكر مصطنع وسارح. ولو فكرت تزني عليه في الطلب يرد عليك رد جارح. وكل ده على ايه؟ وعامل في نفسه كده ليه؟ يعني هو حد مثلا عينه حارس على الكون؟ ولا مين كان بعت له مسج على الفون؟ يا عم فوق، انت فعلا غارق وغرقت البيت لما انتبهت لمشاكل الناس وعن بيتك اتخليت. ها اجيب لك معايا حلو ولا حليت؟ عندك كمان الراجل الحالي، وده اللي بيحرق كل شيء تحت ايده ومعاه مش فارق. دايما من اهماله ستاير بيته محروقه، تشوفيها تقولي دي اكيد مسروقه. عفش البيت على كل حته فيه ليه علامه. اتعودوا الجيران يطفوا وراه كل حريقه ويقولوا له الحمد لله على السلامه. حتى السجاجيد ما سلمتش من نار، وكأن احرق مكانك ولا تبالي هو شعار. لازم كل ست تبقى واخده بالها منه ومحدده مساره. كمان في الراجل الشبح الدخان، وده اللي عند الطلب بيختفي ما يبان. طول الوقت تلاقيه قاعد في البيت يقول لك اموري تلاقيني خدام، وساعه ما تحتاجيه في حاجه فعليه يتحول لشبح ويختفي من قدام. في منة الا ربع لا تلاقيه ولا تشوفيه، دخان يابا دخان. وده ابرز احد الاعضاء الرجال عند الفنان في الدكان. معايا كمان الراجل المزنوق بزياده، وده لا محتاج دكتور ولا عياده. ويا ريت فكركم ما يروحش بعيد واسمعوا للاخر، لان الراجل ده زنقته من النوع الفاخر. ده زنقته بتبدا من اول يوم جواز، تلاقي دموعه على خده. بيطلب من مراته تستحمله لان حالته على قده، وما تطلبش منه حاجه لان مصروف الفرح والجواز هده. ولازم هي اللي تتحمل المسؤوليه، وبدل ما تطلب منه 1000 تطلب 100. صراحه هو لعيب وابن جنيه، طول الوقت في زنقه وضارب طقم حنيه. وانا نفسي اعرف ايه بقى هي الزنقه دي. واخيرا في سي السيد العاقل الرزين التقيل اللي على بيته جايه. ولو جيت بالك امينه رزق والجو القديم ده تبقى غلطان. ده سي السيد المودرن اللي انت عنده سلطان. الراجل ده بيتحمل المسؤوليه وهو السند والامان والحاجات الاصلي بتاعت زمان. وده طبعا عمله نادره الان، بلغوا عنه لو شفتوه في اي مكان. وجايزتكم كبيره من البيه المسؤول، 2 كيلو عدس ونص فول. وبانواع الرجاله دي كده انا عرفتكم واكتفيت. ووصيتكم تبقوا تسالوا عني لو اختفيت. وما تنسوش تدخلوا على القناه وتعملوا اشتراك وشير، وما تبخلوش بتعليق ولايك علشان يعرف الغير. وفي فيديو جديد ان شاء الله اشوفكم على خير.